أنا بانا شامية من فلسطين وخريجة 2022. لنا أمين من فلسطين برضو خريجة 2022. كنا قبل حتى مصر شايفين برامج بتركيا وفي سلوفاكيا وأكثر من منطقة، بس حسينا هذا البرنامج بالوقت هذا أحسن إلنا من ناحية إنه إحنا خريجين جداد، فبدنا برنامج يكون شامل المواضيع الأساسية اللي بيشتغل فيها الدكتور المتخرج الجديد. عدد الحالات اللي اشتغلناها كثير مناسبة، وبالذات ال endo وال fixed احنا يعني مش كثير اشتغلنا زيهم بالجامعة، بالجامعة يعني يا دوب حالة، فلا هون انه اشتغلنا 3 حالات 4 حالات كانت كثير ممتازة. مش يعني بس صار معنا يعني complications، تعلمنا techniques كيف نتعامل مع ال complication هاي إذا بتصير معنا. هلا الصراحة أنا بالنسبة لي صورة ال endo بشكل عام كانت عندي يعني مش كثير واضحة، مش كثير كنت أحب ال endo، بس هلا بالعكس تغيرت الصورة يعني 180 درجة. بصراحة الجو كثير حلو والطاقم كله هيك بعطيكي طاقة إيجابية، بطريقة التعامل، الأسلوب، لا كثير صراحة كنا مبسوطين. كثير سهل التعامل كان، وأول ما إجينا حسينا كمان يعني الاستقبال كان يعني كثير حلو، كثير كثير يعني ما حسيناش حالنا جايين على محل غريب، حسينا حالنا إنه إحنا كل يوم بنيجي على نفس المحل، إنه بنيجي من زمان إلنا ومن سنين، يعني حتى كنا نحكي اليوم الصبح بعدنا بنقول إنه تعودنا على الجو، تعودنا عليكم، كثير مبسوطين. والكل كان يعني مستعد يساعدنا بأي شيء بدنا إياه، مش بس يعني بالدورة، إذا حابين مثلا إذا مش عارفين وين نروح بمصر يعني يساعدونا، يعطونا أماكن نروح عليها. في عندكم عطاء لا محدود. بالضبط.